السلام عليكم يا أهلا وسهلا. وأخيرا اليوم أبوي بده يصور معانا. اليوم أنا وعلي بدنا نحكي عن مدارسنا. أكيد إحنا خلصنا مدارس بس نحكي عن أيام زمان. أنا درست من صف الأول للتوجيه في الأردن، والأربع سنين كملتها في الجامعة برضو في الأردن. الفرق بين المدارس اليابانية والمدارس العربية. يا أهلا وسهلا، إذا كنت لأول مرة بقناتنا فاضغط هون إذا حاب تعرف عنها أكثر. حكينا بفيديوهات سابقة عن المدارس اليابانية بشكل عام، لكن هاي المرة رح نحكي عن الفرق بين المدارس اليابانية والمدارس العربية، واللي بنظري كانت اختلافات وفروقات غريبة. خليكم مع علي وصالح ويلا نكمل. يلا نبلش في أول فرق. شوفوا مقلمة علي، في إشي ناقص صح ولا لا؟ البراي. أنا اللي تفاجأت منه ما في براي. احنا في المدرسة ممنوع نجيب براي، بتجيب معك من البيت 5 أقلام أو 6 كلهم مبريات، ممنوع البراي. كل يوم بروح على البيت ببريهم واخذهم معاه على المدرسة. عشان صح هناك في حفرة بالقلم، من هناك مرة يمكن تحط إصبعك آخر شي تبري آخر شي تنجرح. عمرك شفت واحد يبري وصبعه؟ لا. ما بعرف ليش خطير إلا هاي القصة. يعني هيك فكرتك. وبعد البحث والتقصي عن سبب منع اليابانية الأطفال في المدارس الابتدائية من استعمال المبرة، ما لقيت أجوبة منطقية أو أجوبة حقيقية 100%، لكن ذكروا إنه أحد أسباب المنع إنه في كان طالبة حاولت إنها تنتحر بقطع أوتارها باستعمال الشفرة الموجودة بالبراي. وأكيد أحد الأسباب اللي ذكرت واللي حسيتها أكثر واقعية إنه البراي تشغل الأطفال أثناء الحصص. هو عن جد براي تشغل الأطفال. أنا وأنا صغير المعلمة كانت تشرح وأنا ببري، بعدين بليت على القلم بقول إيه هاي مش جداعة. يعني جداعة؟ يعني تبري آخر إيش السن بنكسر. أحكي لك إيش يا علي؟ أنا مرة اشتريت براي أبو 10 قروش عليها إيش؟ مراية. شو كنت أسوي؟ لما يجي ضوء الشمس أعكس هيك على اللوح. يوم من الأيام معلمة كشفتني وأنا قاعد بعكس، إجت لعندي أخذت البراي زتتها في الشباك من الشباك. كنت بتصير في الصف؟ لا صف ثاني. كان صف ثاني صغير. لا. احنا عندنا في اليابان انه كبير لما اسوي شيء خطأ صغير هذا بيحكوا افتر شو. كيف المعلم تعاقبكم؟ تتكلم بس اخر شيء بيصلح. كيف تبهدل يعني؟ يعني تفتح عيونه. بعدين كبير، بعدين كنت تقعد تتكلم معه بعدين بيصلح. الولد بيصيح. بتصرخ وترفع صوتها يعني؟ تحكي بس يعني هيك. معناته هذا ثاني فرق، انه انا اكلت كتلات وبهادل وفلكات كل شيء. ما بعرف كيف الجيل اللي عندكم بعدهم بيستخدموا خرزان ولا عصاي ولا اشي. كيف الامور عندكم؟ اكتبوا لي في التعليق. الدفاتر لازم تشتروا دفتر من جواته زي هيك نكتب رياضيات. اللغة اليابانية لازم تكون زي هيك كله مربعات. هو أكيد اليابانيين عندهم دفاتر نفس دفاترنا، لكن الدفتر اللي انتم شايفينه هذا دفتر الرياضيات اللي بيستخدموه طلاب الصف الأول. بيكون عبارة عن مربعات كبيرة حتى يقدروا يحطوا فيها العمليات الحسابية وكل رقم في مربع لحاله. أما بالنسبة لدفاتر اللغة اليابانية فالصف أول بتكون عبارة عن دفاتر فيها مربعات كبيرة عشان يتدربوا على كتابة أحرف الكانجي، وهي أصلا عبارة عن رموز صينية لازم يكتبوها بترتيب معين ويتدربوا على إنهم يكتبوها بنفس الحجم. عدد الأحرف. احذر عدد الأحرف اللي أنا تعلمتها في المدرسة. تعلمت إيش غير من ألف باء؟ لا ما في غير هذول للياء بس 28. لا إله إلا الله. وأنا ألف حرف. الله يعينك يا علي. أنا تعلمت كاتاكانا وهيراغانا وقاعد بتعلم كانجي. تعرفوا قديش حرف؟ الهيراغانا فوق 40 والكاتاكانا فوق 40، كانجي فوق 2000. نيالك يا توسن، يا ريت لو بس ألف باتا. وزي ما سمعتوا عليه في أحرف الكانجي عددها كبير جدا، وهي أصلا رموز صينية. هي بالأصل بتوصل ل50,000 رمز، لكن حاليا صارت أقل بكثير. لكن يلزمك فقط حفظ 2000 رمز منهم حتى تكون قادر على قراءة اللغة اليابانية. وبسبب صعوبة هاي الرموز اشتقوا منها حروف الكاتاكانا والهيراغانا اللي كل واحدة منهم 46 حرف، وبعد هيك بنطلقوا الصغار يتدربوا ويحفظوا أحرف الكانجي. الصح والخطأ في الياباني. طلعوا على الورقة احذروا هذا صح ولا خطأ.
في الياباني هاي يعني خطأ. إذا حطوا صح زي هيك معناها إيش؟ خطأ. إذا حطوا لك دائرة معناها صحيح. أما إذا معلمة حطت لك هانامارو يعني ممتاز، هانامارو يعني وردة زي الدائرة، هاي يعني ممتاز. صراحة كانت هاي أحد الأشياء اللي صدمتني عن جد. طبعا عكسنا تماما، لأنه إحنا كنا نحط دائرة على الإجابة الخاطئة والصح على الإجابة الصحيحة، لكن عليه العكس، فالدائرة على الإجابة الصحيحة والصح على الإجابة الخاطئة، والعلامة الممتازة الهانامارو أو الدائرة اللي على شكل وردة. في اليابان صف أول وثاني ما بأخذوا إنجليزي، أما إحنا في الأردن من صف الأول، صف ثالث ورابع بأخذ الإنجليزي كأنشطة، ومن صف خامس بأخذ الإنجليزي كمادة. شوفوا ورقة الامتحان، خلينا نلفها هيك، بتلف في الياباني هيك يعني بالمقلوب. لا إحنا نلف الورقة زي هيك. لا هيك والله صعب هيك يا جماعة الخير. عادي خلاص، بس يعني في ورقات زي هيك. يعني شوف الورقة زي هيك، الطالب لما يحل الورقة بيقلب الورقة زي هيك. طبعا أول صفحة إلها علامة لحال وثاني صفحة إلها علامة لحال، بس مش دائما. يعني هون مثلا العلامة من 50 وهون من 100. إي والله هذا على خطأ الواحد 10 علامات يا علي. في اليابان طبعا ما في رسوب، وزي ما سمعتوا في اليابان من صف أول لصف سادس ما في رسوب. أكيد بيعطوهم امتحانات واختبارات وبيقيموهم بناء عليها، لكن ما بيسبوا الطفل وبيخلوه يكمل للصفوف التالية. لكن بعد الصف السادس بيختلف الوضع. احنا ما كان عندنا مسؤوليات كثير في المدرسة. أنا دايما بوزع الطلاب وبحط الأشياء وأبصر شو. أنا عندي مسؤوليتين، أول إشي أوزع إشي، بعدين أسكر الضوء وأفتحه. أنا دايما اللي بفتح الضوء في الصف، لما نروح بتأكد أنه مسكر. اللي بعده في اليابان يا إخوان عادة الاسم بكتبوا ورا، مثلا هذا كتاب الياباني كاتبين هانا، وكمان كتاب الرياضيات بكتبوا ورا. ليش أنتوا وين تكتبوا؟ احنا نكتب أول صفحة هانا، بس ما عمري كتبت ورا. اليابانيين ما بيخلوا إشي إلا هم كاتبين عليهم أساميهم، يعني مثل القلم كاتب علي، محاي علي، وشو كمان، وين ملابسك فرجينا. يعني هاي مثلا شورت نوح تبع الروضة مكتوب عليه نوح، وحتى أحذيتهم لازم يكتب عليه أسمائهم من ورا. أي شي بنجيبه على المدرسة لازم نكتب اسمنا. احنا بس على الدفاتر وخلص. إن شاء الله استفدتوا معانا. يا ريت إذا عندكم أفكار نصورها اكتبوا لنا إياها في التعليقات. مع السلامة.